ثم قناة محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. اليوم هو يوم فضيل إخواني، هو يوم عرفة. طبعا صيام مقبول للجميع، وأطاع الله بكم دائما وتقبل منكم كل الطاعات. وبالبداية كل عام وأنتم بخير بمناسبة عيد الأضحى المبارك. طبيعي يا إخواني يتجدد لقاء اليوم بإذن الله بكم عبر هذه القناة، وطيورنا أكيد هي التي تهمنا في الدرجة الأولى. اليوم بإذن الله بناء على طلب أخي من فلسطين، قال لي أخي محمود تحدث لنا عن الطرق السريعة التي نقوم باتباعها كي نحصل على تزاوج سريع بالنسبة لطيور البادجي، وكذلك يا إخواني أنا سأتحدث بها، وهي تخص جميع الطيور خصوصا الببغاويات الجارحة مثل البادجي والكوكتيل والغندور والروز إلى آخره. هذه الطرق يا إخواني هي موجودة وسريعة جدا، ولا تحتاج منك الكثير من الوقت، ولا تحتاج منك التكلفة ولا شيء يا إخواني. أول الطرق هذه يا إخواني عند شراء الطيور نقوم بالبحث عن العمر المناسب أو السن المناسب. أول طريقة في أساليب التربية التي تحصل من خلالها على تزاوج سريع، أول واحد هي اختيار السن المناسب التي يتراوح ما بين 7 إلى 8 شهور، الذي يكون به الطائر جاهز لمرحلة التزاوج. المرحلة الثانية يا إخواني يجب أن تكون الطيور قد خرجت من موسم قط أو عفوا قلش الريش أو غيار الريش، والذي يأتي دائما ما بين 6 و7 و8. هذه الشهور الصيف الحر تكون في شهر 6 و7 و8. هذه الأشهر هي أشهر قلش ريش أو غيار ريش، لا تبيض به الطيور ولا تتكاثر، وإن بضت تكون البيض فاسد أكيد. إذا هذا الأسلوب يجب أن تقوم بالتزاوج بعد هذه الشهور وبعد مرحلة القلش. هذا ثاني شيء. ثالث شيء يا إخوان هو أكيد جو المكان والاستقرار الذي تعيش به الطيور. مثال يا إخوان يجب وضع الطيور في مكان ثابت، أي أنه يكون محدد، لا غبار عليه في التنقل، لا تقوم بنقله كثيرا، لا تنقل الطيور كثيرا، لأن هذه الطيور كما أسلفت في فيديوهات سابقة كثيرة بأن هذه الطيور تقدس الاستقرار وتحب الاستقرار دائما وعدم التنقل. إذا العامل الثالث استقرار القفص في مكانه وعدم تنقيله كثيرا. يجب أن تراعي أيضا بأن يا إخواني أشعة الشمس مش من الضرورة أن تصل للطيور، هذا يعتمد على النظافة أكيد، وهو البند الرابع. النظافة يا إخوان جزء أساسي ومهم كتير كتير أيضا عملية التزاوج والانسجام. النظافة جزء لا يتجزأ، لأنها تحافظ أولا على صحة الطائر، مما يتبع الصحة بأن الطائر يكون قد جاهز للتزاوج، لأنه يحتاج الصحة في التزاوج. إذن يا إخوان البند الرابع هو النظافة. يجب النظافة بشكل دائم ومستمر. الأكلة الأرضية البياضة يجب التنظيف أولا بأول، وهو عامل مهم في وقايتها من الأمراض، بالتالي يساعد هذا الشيء على تزاوجها بإذن الله. ومن ثم آخر شيء وخمسة أكيد الجدول الغذائي. أقل شيء يا إخوان يجب أن تنظم، عدم الإفراط في الأكل كثيرا، عدم وضع أشياء لا تعرفها. يجب وضع الطعام المفضل دائما، والذي يعتمد على أكيد الكالسيوم، على التحفيز الجنسي مثل الحلبة، البيض المسلوق، الجرجير، الخس. هذه يا أخواني أنا أكيد عندي فيديو موضوع داخل القناة، يوجد داخل القناة، وأنا أيضا أعمل له اقتراح على أكثر من فيديو، يعني تجده اقتراح بعد الثانية 15، وهو جدول غذائي أسبوعي يجب الاطلاع عليه منكم كمربين عندي في القناة ومشتركين. يجب أن ترجعوا لهذا الجدول جيدا واتباعه بإذن الله. إذن هذه يا إخواني باختصار هي الطرق السليمة للوصول للتزاوج سريع لطيور البادجي أو الغندور أو الكوكتيل. أكيد يا إخواني هذه كانت بناء على طلب الأخ من فلسطين من يومين، وأنا وعدت بأنني سأقوم بتسجيل هذه الحلقة، والله نظرا لظروف الانشغال ما سجلتهاش في نفس اليوم. اليوم بحمد الله ها أنا معكم وسجلناها. أكيد من لديه سؤال استفسار عن هذا الموضوع أو غيره من المواضيع أنتظر جميع الردود في أسفل الفيديو. وأكيد طرق التواصل تعلمونها جيدا عبر الفيسبوك، في صندوق الوصف يوجد لديكم رابط صفحتنا عبر الفيسبوك قناة نفيد ونستفيد لتلقي الرسائل، وأيضا هناك رابط أو رقمنا الخاص بالواتساب محمود وادي.
كل يوم أكيد جديد وللتواصل بشكل مباشر. وأكيد يا إخواني رابط المدونة الخاصة بنا عبر جوجل أو جوجل هي مدونة نفيد ونستفيد بشكل نظري وكتابي لمن يريد الاطلاع أكثر. إذا يا إخواني أريد أن أوضح ملاحظة مهمة لجميع المشتركين عبر الواتساب. أنا من يومين ما فتحت الرسائل، ولكن الرسائل موجودة، لا تقلقوا. اليوم بإذن الله بعد الإفطار طبعا سأقوم بمتابعتها والردود عليها. لقد تأخرت عليكم كثيرا هذا اليومين، موجودة الرسائل ما حذفت منها ولا شيء. راح اليوم بإذن الله أطلع عليها للردود على جميع الأسئلة أكيد. بالنهاية لكم فاق الاحترام والتقدير، وكل عام وأنتم بخير بمناسبة عيد الأضحى المبارك. أعاده الله عليكم دائما باليمن والخير وتكونوا من عوته. تحياتي لكم دائما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا أعزائي الاشتراك في قناة الأستاذ محمود وادي همسات طبية، قناة جديدة نطلقها لتعالج موضوعات صحية وأسرار مدهشة ومقتطفات طبية بالاستعانة بآراء أفضل الأطباء. لا تنسوا الاشتراك.